مازال ما سامع. واش هو الرقم تاعك؟ 06 68 دقيقة. 06 68 61 61 68 68 24. 24. نستناو غير بالنوبة. ان شاء الله هذيك هي الرسم. صح. النوبة هي الرسمية. مازال ما سامعش. مازال ما ساموش. الرقم تاعو كما سمعتوه، وكي نزيد نكتبه لكم في الفيديو بعد. يعني سمحونا الى طولنا عليكم يعني في الفيديو. اليوم زدتنا. هذه مازال ما ساموش، هو نفس الرقم يعني نفس الشخص. هذا هنالك يعني تاع نفس الشخص، يعني نفس الرقم اللي فات. وسموه منا 175. صورنا شي ما بحبش والله، صورنا باش تشوف. يا رب هم ولا هم سموه 175 هكا 175 175. السيتارن قال لك سموه 9 ملايين، البانه 20 مليون، الله اعلم ولا 21 مليون، مانيش شافي مليح. صفر 5 51 15 48 48 65 65. بارك الله فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. سمو 19، هذا 119، هذا سموه 119. اعطيني numéro. اروح 0665 0665 30 30 21 21 52 52. بارك الله فيك، ربي يجيب الصوت ان شاء الله. حتى هو مازال ما ساموش، اول مرة قالت دخلتو للصوت، هما خلينا الرقم حتى هو. يعطيني ال numéro برك دقيقة، سمحوا لي برك، هذه ال numéro تاعك برك ولا شنو؟ لامبورغيني نفس الشركة يعني تاع السيارات، خاطر ما هي في الاصل كانت شركة تاع تراكتورات، هي يعني في الاصل تاعها. قلت لي سامو 335 مع زوج زروط W. لامبورغيني. 2007. عطيني الرقم تاعك برك. ها قداه ال numéro؟ 055 98 44 49. بارك الله فيك وربي يجزيك الصواب ان شاء الله. بارك الله فيك. شوفوا ال citerne هذا يسمو فيها. نخرجوا من الصوت تاع الفلاحة. السلام عليكم. السلام. ما نعرف مولاها وين راه. ما كانش مولاها. هذه ما كانش مولاها. الاخرى اخريا. السلام عليكم. اش ما ساموكم؟ بربي صاحبي. معليش نصوروا. تعال صور. صور على روحك. صوروا كي تشتي تسوق. باش تجيبها. تحب تخلي ال numéro؟ خلي ال numéro. معليش. توا هذا تاع واش من على بالي تراكتور، واش من تراكتور Deutz واش ما سموش. قداه ال numéro تاعك؟ خلي برك. يا معليش تعيش. بارك الله فيك. معليش. واش ساموك فيها؟ عطاونا 16 فيها هذه. عطاو 16. تحب تخلي ال numéro تاعك؟ تعطيه ال numéro. باش عيط. انت جبدو في عقلك، انا نصورو مليح برك ونزيد. عطيني ال numéro. 07 93 07 93 80 80 3 3 3 و80 83 75 75 73 73. بارك الله فيك. ربي يسلمك ان شاء الله. تعيش. السلام عليكم. اللي شراو يعني matériel من السوق تاع الفلاحة اللي كما تشوفوا فيه من هيك. عندك من هنا parking تنجم تخلي فيه يعني الحوايج تاعك اللي شريتيهم ولا الحوايج اللي جبتيهم باش تبيعهم، باش ما تبقاش كل سمانه تدخل وتخرج للسوق، ولا حتى توجد الرومورك تاعك ولا الحاجة اللي راح تهز لك ال matériel اللي شريتيه وتنجم تخرجوا. يعني هذاك parking يعني ديما حال، يعني حتى ساير الايام بعد تنجم تدخل فيه ال matériel تاعك، تجي قبل بزوز ايام ولا 3 ايام تحب تبيت ال matériel تاعك وتدخلوا السوق خاصة تاع الفلاحة. كما تشوفوا راهو حتى هو راهو معمر. ندير لكم شوية ال zoom باش تشوفوه. هذا مكان. خليكم متابعين واوفياء لينا وما تنساوش الدعم بقوة ان شاء الله، خاصة les likes و les commentaires. السلام عليكم.